نكيت أزهر مركوز سامح وأنسى وعمل الخير وانسيه راهو الشهر هذا ثواب وبثوابين عند ربي النطاح حطها بين عينيك نصيحة هذه كي ما تسمعش كلام والديك ما عندك لين توصل زينة وعزيزة الجو ما يحفل كان بلمة العائلة مالا إن شاء الله ربي يفضلهم لك ويخليهم ليك القبروس زين زين في عائلك بجي وانت عاد اخلاقك عالية ومنك ما فماش زوس الصيد مبروك من زادلكم يا للا وان شاء الله يتربى في عزك وهذه زغروطة من عندي الصبية ربي صونك ويبعد لبلي عليك ويفرحك بفرحة كبيرة ان شاء الله البسكولة عاون باللي تنشف بالأخص الناس المحتاجة فهالشهر فضيل العقربان امشي بنيتك وما يهمكش في خبث العبيد على خاطر ربي كل واحد يحاسبه على نيته التريبولات ما تعطل روحك على خاطر حد اقضي شرك وحدك العتروس اتعلم ارزن وما تتسرعش راهو الصوف يتباع برزانة يا ولدي الصوف ابعد عن الناس اللي تلقاها ديما متأزمة وماذا بيك تدور بيك كان الناس الزاهية ولد البحر افرح ومولاها ربي وخليها عليه راهو ما يفرجها كان هو هذا في النهار مع أنهار وإن شاء الله صبحكم كنوز نكيتة زهر